اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله مالا خيرا من ماله وأهلا خيرا من أهله ودارا خيرا من داره. اللهم أدخله جناتك جنات النعيم. اللهم أدخله جناتك جنات النعيم. اللهم اغفر له ذنوبه كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها. اللهم أدخله جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم حرم وجهه على النار. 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 اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم أره مقعده من الجنة. اللهم أره مقعده من الجنة. اللهم اجعله ممن يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اغفر له ذنوبه كلها. اللهم اغفر له ذنوبه كلها. اللهم اغفر له ذنوبه كلها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.